السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هتكلم عن مشكلة بيعاني منها الكثير، اللي هو حصول رجرجة في الموتور وهي على الصلنسير، وكمان فقد للعزم للعربية عند الضغط على دواسة البنزين، وممكن لمبة التشيك تنور معايا. ولو رحت كشفت كمبيوتر هلاقي بيظهر عندي عطل خاص بظاهرة نعرفها في عالم السيارات باسمها ميس فاير. مس فاير يعني ايه مس فاير؟ معناها فقد الاشعال. فقد الاشعال معناها ان غرفة الاحتراق الحريق اللي فيها مش كويس، مش متوازن، او ما حصلش احتراق من الاصل، فبالتالي مش هيبقى فيه عزم في الموتور. تمام. فقد الاشعال ده ممكن يحصل في غرفة واحدة وممكن يحصل في الاربع غرف. ففي حالة في غرفة واحدة عادي، ان العربية هتفقد في العزم. لكن لو حصل فقد اشعال في الاربع غرف او في ثلاث غرف، لا، العربية مش هترضى تدور معايا من الاصل. فهو فقد الاشعال ده على مراحل. تمام. وهو ده اللي هنناقشه ان شاء الله في الفيديو. لازم طبعا الجا للرسمه اللي انا برسمها كل مره، وهو مقطع من الوضع جوه الموتور. الهواء بعد كده بيعدي بيختلط بالبنزين مع الرشاش، بيفتح صباب السحب، يدخل هنا عندي هواء ببنزين مختلط ببنزين. طبعا لازم النسبه المثاليه اللي احنا قلنا عليها، اللي هي 14.7 إلى 1. كل 14.7 ذرة هواء يقابلها ذرة بنزين. تمام. وبعد كده بيحصل عندي اشتعال. البيجو بيطلع لي شرارة فيشتعل الحريق ده، فبتنتج طاقة. الطاقة دي بتجبر المكبس ده انه ينزل لتحت. تمام. فبيديني الحركة الدورانية اللي انا عايزها. فده مبدأ عمل الموتور، دخول هواء وبنزين، بيشتعل. بعد كده بينزل المكبس لتحت. لما بيجي يطلع المكبس تاني برد فعل ان حريق حصل في غرفة تاني. تمام. فهيطلع، هيبدأ يفتح صباب العادم ده، يخرج من هنا العادم. تمام. فدي فكرة الموتور. طب ايه الظاهرة اللي انا بتكلم فيها؟ اللي هو فقد الاشعال. لو الاشعال ده ما تمش بصورة صحيحة، تمام، يبقى انا هيحصل عندي فقد في عزم الموتور. تمام. فقد في عزم الموتور. هيحصل عندي ارتجاج او اهتزاز للموتور. الموتور مش هيبقى متزن. انا عندي اربع غرف، في فقد اشعال في غرفه، فالموتور مش هيبقى متزن، هيحصل رجرجه فيه. تمام. تمام. عندي لمبه التشيك هتنور. لمبه التشيك هتنور. تمام. لو في فقد اشعال هتحصل معايا المشاكل دي. طب هو ليه يحصل فقد الاشعال او ليه يحصل المسفير؟ قبل ما نتكلم على فقد الاشعال هتكلم عن المكونات الاساسيه للاشعال. المكونات الاساسيه للاشعال عشان يحصل اشعال، يبقى انا لازم يبقى ايه عندي؟ يبقى لازم يبقى عندي شراره من البوجيهات. ان الكمبيوتر يدي اشاره للمبينه. المبينه تعمل جهد عالي. الجهد العالي ده يتسلط على البيجو يروح يحصل ايه؟ تفريغ الكهربي، يحصل شراره هنا من البيجو. تمام. رقم 2، لازم يبقى عندي ايه؟ لازم يبقى عندي بنزين او وقود. تمام. يبقى الرشاشات لازم ترش لي بنزين. تمام. ثالث حاجه لازم يبقى عندي ايه؟ هواء. تمام. رابع حاجه لازم يبقى عندي كبس. يعني البستم ده لما يطلع لفوق يكبس لي الخليط، لازم يبقى في ضغط جامد عشان الخليط ده يشتعل. يبقى لازم يبقى عندي كبس. تمام. بالانجليزي كومبريشن. تمام. طيب الاربعه دول بس؟ لا، لازم يبقى في شرط خامس، اللي هو لازم يبقى عندي توقيت صحيح. يعني ايه توقيت صحيح؟ يعني وقت ضخ البنزين مع الهواء ان الصباب ده يبقى فاتح. تمام. فبالتالي خليط البنزين والهواء يدخل. لكن ممكن يضخ بنزين مع هواء بس الصباب قافل، فكده ده توقيت خاطئ. كمان الصباب ده بيفتح والبستم نازل لتحت، فبالتالي هيشفط البنزين والهواء. تمام. ما يبقاش البستم طالع، لا، صباب السحب ده لازم يبقى البستم هو نازل فيشفط، فيبقى هنا موجود عندي خليط. تمام. تاني حاجه
البستم ده لما هيبدا يطلع لفوق هيكبس لي البنزين والهواء، تمام، يروح في نهايه شوط القدره قبل ما يوصل البستم لنهايه اقصى نهايه ليه، اقصى وضع يقدر يوصل له فوق، لازم يبقى فيه شراره. تمام، يبقى انا لازم الموبينه، الكمبيوتر اتحكم في الموبينه جابت لي شراره هنا. تمام. طيب حصل وان البستم نزل لتحت، تمام، هيبدا البستم يطلع في شوط العادم. ففي شوط العادم لازم الصباب ده يبقى فتح عشان العادم اللي هنا يخرج، عشان الاسطوانه تبقى خلاص فاضيه انها تستقبل بنزين وهواء. تمام. فلازم توقيت صحيح لفتح صباب السحب وصباب العادم، وايه، وبرضو الشرارة من البنزين وضخ البنزين يبقى في الوقت المناسب. فدي كلها اسمها التوقيت الصحيح. يبقى دول شروط شرارة وبنزين وهواء وكبس وتوقيت صحيح، ده شروط الاشتعال الصحيح. لا، يبقى انا امتى هيحصل عندي المسفاير؟ لما يبقى مفيش حاجة من دول، لما افقد شرط من الشروط دي. يبقى انا عندي اول شرط الشراره. يبقى امتى هيحصل فقد الاشعال؟ واحد، فقد الشراره. تمام، فقد الشراره. يبقى انا لو ما فيش شراره هنا ممكن يحصل كل ده، فما فيش فقد شراره او شراره ضعيفه. تمام، يبقى انا ايه هيحصل عندي المسفاير. عشان كده انا اول حاجه بدور عليها الشراره. طب ايه هي الشراره؟ الشراره دي بتيجي من البوجيهات. يبقى انا لو امتى يحصل فقد الشراره؟ ممكن يبقى السبب الاول البوجيهات. البوجيهات ما عملتليش شراره. تمام. طب ممكن البيجو سليم، يبقى ايه بعد كده؟ يبقى انا عندي الموبينه. الموبينه مش كويسه. تمام. او خلل في ايه؟ خلل في الكهرباء. الكهرباء اللي هو التحكم من الكمبيوتر، يعني خلل كهرباء. ممكن الموجب او السالب، ما عنديش موجب او ما عنديش سالب. السالب ده بيجي من فين برضو؟ ان ممكن الخلل يبقى من فين؟ من الكمبيوتر، كمبيوتر السيارة. تمام. فده فقد الشرارة. رقم 2 فقد البنزين. فقد البنزين، ما عنديش بنزين. ليه؟ يا اما رقم 1 الرشاشات مش كويسة. تمام. يا اما الكهرباء اللي راحة الرشاشات مش كويسة. طبعا درسنا الرشاشات لوحدها. تمام. عندي موجب وعندي سالب. السالب ده بيجي من الكمبيوتر. فيا اما ما عنديش الكهرباء، يا اما ما عنديش الموجب، يا اما ما عنديش السالب، والسالب ده بيجي من الكمبيوتر. تمام. يا اما بقى ما عنديش المشكله الاساسيه، ما عنديش بنزين، ما عنديش ضغط بنزين. تمام. وضغط البنزين ده اللي هو يا اما طرمبه البنزين اللي بتدخل لي بنزين، يا اما الفلتر مسدود. تمام. يا اما المواسير اللي بتوصل لي البنزين فيها مشكله، المواسير. تمام. او خراطيم البنزين. تمام. فانا يبقى عندي مشكله في ضغط البنزين، ان ما عنديش بنزين. فممكن الرشاش بيفتح عادي بس ما فيش بنزين جاي من طرمبه البنزين. ده خط البنزين ان هو جاي من مسطره الرشاشات. تمام. رقم 3 عشان ما اطولش، الهواء. طبعا احنا عارفين الهواء بيجي من الخارج، بيعدي على فلتر، الفلتر بعد كده بيعدي على البوابه، بعد كده بيدخل المانيفولد. فانا عندي ممكن تبقى في مشكله في فلتر الهواء، ممكن يبقى عندي في مشكله في في البوابه نفسها. تمام. البوابه ما استجابتش، ما فتحتش. حساسات، الحساسات دي بتقيس لي الهواء فبتديها للكمبيوتر، فالكمبيوتر على اساسها بيضخ بنزين. تمام. فدي الاحتمالات. بس في احتمال جديد هندرسه، حاجه اسمها فاكيوم ليك. فاكيوم ليك معناها ايه؟ معناها تسرب هواء. يعني ايه تسرب هواء؟ يعني الهواء مساره من هنا بيبقى محسوب وداخل للمكنه. ده المانيفولد ده ممكن يحصل فيه ايه؟ فيه تسريب من جوان، من كسر، من اي مشكله، فيروح هواء من الهواء الجوي يروح داخل المانيفولد. فالهواء اللي دخل ده هواء غير محسوب، فالكمبيوتر
حسب الهواء اللي دخل من البوابة بس، فبالتالي دخل بنزين أقل، بقى نسبة الهواء للبنزين مش متناسبة. تمام، بقى في هواء كتير عندي مش محسوب، فبالتالي لما هضخ بنزين فالخليط اللي هنا ما بقاش متزن، بقى فيه هواء اكتر من بنزين، فبالتالي ممكن ما يحصلش اشتعال، او لو حصل اشتعال بقى ما ادانيش العزم اللي انا عايزه، لان نسبة الهواء للبنزين مش متناسبة عشان في دخل هواء من الخارج. تمام. رقم 4 كبس، فقد الكبس. تمام، ممكن الكبس ده بتاع الموتور مش كويس. تمام، ليه بقى؟ لازم الغرفة دي تبقى محكمة، تمام، عشان يحصل اشتعال سليم بصورة سليمة. طب افرض انا عندي هنا على المكبس ده في حلقات اسمها حلقات المكبس، تمام، او بنسميها بالمسمى الشائع الشمبر. فانا عندي لو في الشمبر ده او حلقات المكبس مش كويسة، حلقات المكبس دي مش كويسة، فبالتالي هيحصل تسريب للاشتعال، الضغط ده هيحصل له تسريب، فبالتالي مش هيبقى عندي ضغط. تمام، مش هيبقى عندي كبس ممكن اسميه ضغط. ليه؟ لان حصل تسرب للضغط، فممكن يبقى من حلقات المكبس هنا، ممكن يبقى من هنا. طبعا الغرفة دي بيبقى هنا جوان وش السلندر، ما بين المكبس وما بين ده وش السلندر، ده اسمه وش السلندر، وده البلوكة بنسميها البلوكة او جسم الموتور. فبعد كده ممكن يكون التسريب هنا من جوان وش السلندر اللي هو فاصل ما بين البلوكة ووش السلندر، فالاحتمال اللي عندي اني عندي مشكلة في جوان وش السلندر. تمام. الاحتمال الثالث بقى انه الكبس يهرب منه، ان الصباب ده يكون مهرب ضغط، فمهرب ضغط يا اما للمانيفولد يا اما مهرب ضغط لفين؟ للعادم، فهيبقى المشكله هنا من الصبابات او الصبابات هي يا الصباب نفسه يا اما الحلقات ما بينه، ان هو بيهرب الضغط من عند الصبابات، فده تهريب الكبس. تمام. رقم 5 عندي توقيت، عدم وجود توقيت صحيح. يعني ايه ازاي التوقيت مش صحيح؟ انا عندي حساس الكرنك ده هنا عليه طنبوره، وعندي اللي هو صبابات السحب والعادم ده بيبقى على ايه؟ على عمود اللي هو بنسميه عمود الكامه. تمام. فعمود الكرنك وعمود الكامه دول الاثنين دول رابط ما بينهم سير اسمه سير الكتينه. تمام. يعني فسير الكتينه ده لو حصل فيه خلل، لان سير الكتينه بياخد الحركه من عمود الكرنك يديها لعمود الكامه اللي بالتالي بيتحكم لي في فتح وغلق الصبابات، فانا ما حصلش عندي توقيت صحيح ما بين فتح وغلق الصبابات وكبس البستم. يبقى انا عندي المتهم هنا او الاحتمال اللي هو سير الكتينه. سير الكتينه ده يا اما اتقطع يا اما اترحل من مكانه، فما بقاش في توقيت صحيح عندي، فلازم يتراجع على سير الكتينه. ممكن برضو يبقى الاختلاف فين؟ الاختلاف في حساس الكرنك وحساس الكامه. فالحساسات دي هي دي اللي بتدي للكمبيوتر عشان يظبط وضع الشراره وضخ البنزين. فانا يبقى ممكن تبقى عدم وجود توقيت صحيح من الحساسات اللي اقصد بيها حساس الكرنك وحساس الكامه. تمام. فالاثنين دول هم بينقلوا للكمبيوتر عمود الكرنك، حركه عمود الكرنك وحركه عمود الكامه، فبالتالي هيتم ضخ للبنزين في توقيت صح، وهيتم الشراره في التوقيت الصح، فبالتالي ما يحصلش عندي الميس فاير. معنى انه حصل الميس فاير ممكن يبقى عندي المشكله من حساسات الكرنك وحساس الكامه. فده كان ملخص سريع للميس فاير اللي احنا بنشتكي منه، اللي هو نتيجته فقد عزم الموتور. تمام. وتاني ارتجاج الموتور، طبعا في سلندر هيبقى فيها عدم اشعال، فبالتالي هيحصل ارتجاج كبير في الموتور، يا اما ارتجاج الموتور برضو على السلنسيه،
في الصلنسية الاقي الموتور في رجرجة كبيرة، عدم اتزان او اهتزاز. تمام. وطبعا عندي لمبه التشيك، ولمبه التشيك لما تنور عندي هكشف الكمبيوتر هلاقي فيه كود عندي اسمه بي 0300. بي 0300 ده المختص بالمس فاير. تمام. ان بيقول لي في عدم اشعال في الموتور. طبعا ممكن الكمبيوتر يبقى قوي او اذكى شويه ان هو يديني السلندر اللي فيها عدم الاشعال. يعني مثلا بي 0301 يبقى مس فاير عدم اشعال في الغرفه الاولى، غرفة الاحتراق الأولى. تمام. لو بقى الكود بي 0302 ده يبقى غرفة الاحتراق الثانية، وهكذا. لو بي 0303 بي 0304. فده كان ملخص سريع للمس فاير، بيحصل كتير في السيارات فبيبقى محتاج تشخيص كويس. فأنا هنا سردت كل الاحتمالات الممكنة من فقد الشرارة، البنزين، الهواء، الكبس، عدم وجود توقيت صحيح. يبقى انا الفاضل عندي ان انا اختبر كل الاحتمالات دي. تمام. او ابدا ازاي، ده ممكن يبقى فيديو تاني ان انا ازاي اختبر كل المكونات دي. فممكن يبقى في سياسة امشي بيها صح ان انا اوصل للسبب الرئيسي في المس فاير اللي هو عدم الاشعال في غرفة الاحتراق اللي نجم عنها ضعف عزم الموتور. وشكرا لكم. برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وعمل لايك.